رب يسر ولا تعسر وتمم بالخير وبك نستعين. اللهم صل على محمد رب يسر ولا تعسر وتمم بالخير وبك نستعين. اللهم صل على محمد ولا تعسر وتمم بالخير وبك نستعين. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. واشهد ان لا اله الا الله شهادة تكون للنجاة وسيلة ولرفع الدرجات كفيلة. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي بعثه. وطرق الإيمان قد خط أثارها وخبت أنوارها وانحنت أركانها وجعل مكانها وشيد صلوات الله عليه وسلامه وشفاء من العليل في تأييد كلمة التوحيد كان على شفاء وأوضح في الهداية من أراد أن يسلكها وأظهر قلوب السعادة لمن قصد أن يرمي.